تفضل. سؤال. جواب. إذا الواحد بس سؤال، ليه أنا مضطرة أبرم 180 درجة لأنك عم تصور فيديو؟ إذا الواحد إيه، وإذا اثنين. مات. الله يرحمه، الحمد لله، والله بيرتاح وبريح. بيورثوه مرته وأولاده، صح؟ أو مرته ما بتولد، ما بتورث، ما بتورث. هلا حسب إذا حيلته شيء مثل حضرتك ما في فايدة، كرمال هيك الله يطول بعمرك، يعني مش مستفيدين. إذا الواحد اثنين ماتت مرته ما بيورث. بس نورين بس اولاده بيورثوا او هو بيطلع له من الورثة مثلا؟ بحالتك او الاولاد بهذا على كل شيء. بحالتك انت ما حدا بيورث. من الاخر خير ان شاء الله. لا خير ان شاء الله. شو عم بدك تنتحرني؟ لا عم بسال انا، صاحبي عم يسالني. صاحبك ايه. اذا صاحبي اذا ماتت، صاحبي عنده بنتين، الله يخلي له اياهم. ايه الله يحفظه. وكلب صغير اسمه شادو. ما تمسخر، عم بحكيك، عم بدي اعرف شو بدي احكي مع الزلمة. انا العالم بنمزح نحن، بس مع العالم ما بنمزح يا رنا. عنده بنتين ولا سوبرمان؟ عنده بنتين ومرته. ايه. اذا ماتت مرته، قال لي اذا ماتت مرتي ما في اسمها شيء معترة. مين هي؟ مرته بعرفها، صاحبتي. ها ما بتملك شيء الا معاشها اخر الشهر بيطير، يعني هي بتقبض ب 30 واحد الشهر بيكون خالص المعاش. انت الواحد ما بيقعد، انت كل ايامك مسح ومسخره. لا والله انا كثير جدية. وما الواحد ما بيحكي معك جد. الزلمة عم يسالنا بنعرف نجاوبه. عم بحكيكي بالشرع انا، الشرع. ايه. اذا واحد مرته ماتت، الهيدا اللي عنده بنتين، ايه اذا ماتت ايه؟ مرته بيسد ديونها. يا اختي بالشرع اذا واحد مرته، اذا متي هلا انا بورثك او ما بورثك، من الاخر عم بحكيك اياها من رور. امك معها مصاري، بدي اعرف انا، عشان انا مش خلتيني انفعل احكي شيء. حبي انت فيك تحلف انه امي مع مصاري؟ لا ما بحلف. طب معناها ليه انت بتضلك تقر؟ هلا اذا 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 انا كيف شو بدك تعمل لتورث؟ انا شو بستفيد منك؟ ولا شيء، مثل ما انا مستفيدة منك نفس الشيء. طب اذا هلا انا فرضا يا عم انا بدي شيخ، انا بدي اسال يا ام الرور، بدي اعرف كيف اتصرف، شو اعمل. هلا انت الله يرحمه الوالد لما توفى، قول الله يرحمه. الله يرحمه. انت ورثت شيء من بابا؟ ايه ورثت التربايه والرجوله. ايه مش مقتنع عم. انا بالنسبة لإلي اذا انا متت حبيبي انت حتورث نفس الشيء، تربايه تربايه والرجوله. ربيتيني ربيتيني، يعني ما حيستفيد. صاحبي ما حيستفيد. لا ما حيستفيد والله. زعلت عليه، بس خليه يدير باله على شادو لانه بده بس دواء. انا بدي فرجيكم نحن وعم نصور شادو كيف يكون قاعد. شادو شادو خد هيك هيك ليكي قاعد كامش امه. شتو؟ لو كان عندي شيء، لو في حال كان عندي شيء حاكتبه باسم شادو، الوحيد اللي بحبني وبرد علي بهالبيت. عم.